على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل على بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقل رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن ابتغى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين كيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله فمن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر فأولئك هم المفلحون ألا تكونوا الذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب أليم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فهم الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فما الله يريد ظلما للعالمين فلله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون فأكثرهم الفاسقون فلن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم ويولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقلوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس فباءوا بغضب من الله وضربت عليهم العسكرة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ينزل سماء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يهتدون
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يغفرهم الله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لهم جميعهم أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا ومثل ريح فيها شر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم أهلكوا فما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم ولا يعلونكم خبالها وودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون أنتم أولئك تحبونهم لا يحبونكم أتؤمنون بالكتاب الذي ما لكم قالوا آمنا فإذا خلوا عبدوا لكم من الغير والنور بينكم إن الله عليم بذات الصدور إنكم أسألكم حسنة تسؤال منكم سيئة يفتح منها أن تصبروا وتتقوا لا يضركم بهم شيئا إن الله بما يعملون محيط ويغلق من أحد يتقبل المؤمنين قاعد للقتال والله سميع عليم إذا الطائفة منكم انتشر الله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون على قدر ما شرعكم الله بقدره عنكم لله فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين لن يأتيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين إلا أن تشهدوا وتتقوا ويعجبكم من قولهم هذا أن يمدكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين فما جعله الله إلا بشرى لكم وليطمئن قلوبكم به فما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم يقطع حرفا من الذين كفروا أو يقبلهم فيعلمون قدروا خائبين وليس لك من الأمر شيء وأمركم عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء فقد له غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين أطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماء والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ العافين عن الناس والله يحب المحسنين الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم فالصلاة الكثير وإلا الحمد لله تعالى عاقبة المكذبين فهذا أبدا للناس وهدى مواعظة للمتقين فلا تحزنوا ولا تهزموا وأنتم الأعلى إن كنتم مؤمنين يمسكم قرحا فقد مسكم قرحا مثلها وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا يتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله
الظالمين ولقد قلتم تولوا الموت منهم قبل أن تلقوه فقد رأيتموه أنتم تنظرون وما محمد إلا رسول أظهر القول الرسول أفعل مال أو قدر ونبذهم ألا من ينقل ولا فلن الله شيئا فسيجزي الله الشاكرين وما كان حسنا أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يدفع الدنيا نؤته منها ومن يدفع الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين أكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما أعطاه نودعا فشابهم في سبيل الله لما دعوه ما استقالوا الله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا اللهم انصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا وانقلبوا خاسرين قل الله مولاكم وهو خير الناصرين فنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأغرقناهم النار فبئس مثوى الظالمين ولقد صدقهم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهما ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله على المؤمنين إذ تشركون ولا تلقون على أحدهم الرسول يدعوكم ليغفر لكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة معاصي وشعائر منكم مخائفة هل أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق كلم الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء بل لم يقل له لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قلنا هنا كل كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم هل يقتل الله ما في صدوركم ويمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم الجمعة إنما استدلهم الشيطان من بعد ما كسبوا ولقد عفا الله عنهما إن الله غفور حليم ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا غلبوا في البر عندنا فما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ألا قتلتم في سبيل الله أفضل مغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ألا قتلتم إلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لهم تفرق الغني والقلب فانفدوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين ان ينصركم الله فلا غالب لكم ان يخذلكم فمن كالذي ينصركم من بعد وعد الله ان يتذكر المؤمنون ما كان نبيا ان يغفر لمن يحلل يأتي بما ضل يوم القيامة محمد وفاقنا السماء قصد محمد لا يبلغون آخر نقطع الوان الله كمن باع
من الله فمأواه جهنم وبئس المصير انظر إلى عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين ولما أصابتكم مصيبة قد أصابتم مثلها وقلتم الله قد فمن عنكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان وبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا فقيل له تعالوا قاتلوا في سبيل الله فادفعوه قالوا لا نعلم قتالا لاتبعناكم أهل الكفر يومئذ لقد منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس يبلغ بهم والله أعلم بما يتلون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فرقوا عنهم أنفسهم قاتلين كنتم صادقين فلا تعجبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا تعجبن الذين في سبيل الله أمواتا بل أحياء يدعون فرحين بما آتاهم الله من فضله أيستعجلون بالذين لم يرحموا بهم من خلفهم ومن خلفهم الله خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وعند الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القدر للذين أعجلوا منهم واتقوا أجر عظيم